يا عود موج تمايل وانثنى عود، تلعب بها الريح وغصون تهددها. فقط وحصريا، فقط مساحتك على الحسن والذوق مفروده، على استديوهات وعيونك سود سهم الموت مقصدها. والزفات والقصائد الشعرية، تأليف كلمات جديدة، تعديل بالأسماء حسب الطلب. للطلب أو الاستفسار من داخل المملكة 05 04 211 846، أو من خارج المملكة 00 966 5042 11 846. واستوديوهات حال الفرح. فالمحفل اللي يهز الأرض برعوده، جات الفرس والفرس دايم بموعدها، على منصات الأول دوم موجودة، متفردة بالجمال ولا حد ينقدها. زين فهده بينهم متعدي حدوده، وصلت بها للكواكب في مراصدها. فقط وحصريا، فقط وحصريا في على استوديوهات حال الفرح، على استوديوهات حال الفرح. تلعب الريح الشيلات والزفات والقصائد الشعرية، تأليف كلمات جديدة، تعديل بالأسماء حسب الطلب. للطلب أو الاستفسار مثل ما نهل ما جف 05 04 211 846، أو من خارج المملكة 00 966 5042 11 846. يا شبه وضحى انتهى بالناس شاهدها، انت مع الغيد محسوبة ومعدوده، كم جادل زينك محطم تواجدها، كم جادل زينك محطم تواجدها. يا عزوة اخوانك ووقفتك مشهودة، انت مواقفك طيب الصيت يشهدها، هذا هي اللي بكل المدح مقصوده، اللي مع زينها على استوديوهات حال الفرح، بنت النسب والفخر في الزين محسوده، كل المنصات والزفات والقصائد الشعرية، تأليف كلمات جديدة، تعديل بالأسماء حسب الطلب. للطلب أو الاستفسار من داخل المملكة 05 04 211 846، أو من خارج المملكة 00 966 5042 11 846.